انا ما رايد مشيتك، بس وداعا انت يا اغلى خسارات اللي عشتها. انا ما رايد مشيتك. والله انت يا اغلى الخسارات اللي عشتها. انا ما رايد مشيتك، بس وداعا انت يا اغلى خسارات اللي عشتها. انا الهاضمني ما ودعتك، هواية حكايات ظلت ما قلت. ما تشلل. الله الله. واقول لك الله. انا ما رايد مشيتك، بس وداعا انت يا اغلى خسارات اللي عشتها. انا الهاضمني ما ودعتك، هواية حكايات ظلت ما قلت. ما قلت. ما تشلل واقول لك ابقى تروح، المهم تذكرني. بس هاي ردتها صعبة تروح، هي المشكلة هنا، ويمكن ما أظل عايش بلاياك، وإذا لا سامح الله نقول ظليت لا نحسبني يعني مقصر وياك، لا عدلين ما مقصودين نموت بلكت فاصم الله ونلتقي هناك. الله. وما دام الروح راح تروح وياك، زين ما أوصيك حط بالك عليها، من تكبر تبدا عيونك تخون، تجي تاخذ عيونك. الله. وغمض. الله الله. الله يسلمك. ما اوصيك ما دام الروح راح تروح وياك، ما اوصيك حط بالك عليه. حط بالك عليه، من تكبر تبدا عيونك تخون، تجي تاخذ عيونك تشوف بيها. وغمض ما يتعبن بالبكي هواي، فدوة تروح لك هي ووجهها، ومن بعد الوداع امنتك الله اذا حنيت العيون تجي.